السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الناس اللي عندهم الغرض وباغيين يقلبوا على الماء، ومرحبا لجميع الإخوان. حنا كنتواجدوا في دارودان بالضبط في ولاد برحيل. قلنا الناس ديال الشماعية والناس ديال السطات والناس ديال بني ملال. الاربعاء والخميس ان شاء الله غادي نكونوا كنتواجدوا في بني ملال. الا عندك غرض اخويا فمرحبا بك. اجيو معنا دابا غادي تقلبوا واحد الفلاح، غادي نشوفوا له احسن نقطة باذن الله تعالى ويسخر الله. اجيو معنا. معنا هذوك الجهاز ملي كيلقى المنبع، واحد المنبع ديال الماء كيبقى يدور غير بشوية، ملي كنزيد كيتقطع. ملي كيكون الواد عريض الجهاز كيبقى يدور على واحد ديك المسافة فين كيتواجد الماء. الا كان فيه 5 متر راه كيبقى الجهاز كيدور 5 متر، الا كان فيه 6 متر كيبقى الجهاز يدور 6 متر. بالنسبة لهاد الاشارة، الجهاز اللي كيسير هاد الاشارة هادي كيعطيني بان كيتواجد الماء لهاد الاتجاه هذا، اما هاد الاتجاه هذا فيه الماء قليل. يعني اشارة اليسار. الاخوان كما لاحظتوا هنا كاين الواد هو اللي كيشير هذيك البير، راه كما كتلاحظوا هذا كاين واحد البير، هذا هو la ligne ديالو. هذا كما تلاحظوا متر، 2 3 4 5 متر. هذا الواد هذا فيه 5 متر. الله يسخر له. السلام عليكم.